يا جعانه يا شحاته يا نصابه يا اللي نصبت على اليوتيوب كله. ده انت بتلعبي بالبيضه والحجر يا بنت انت وامك. انت وامك بتلعبوا بالبيضه والحجر. ده فشرت انت وانت وامك واختك اللي كانت محبوسه. شوف اختك يا بنت يا مفضوحه كانت محبوسه ليه؟ شوف اختك يا بنت يا مفضوحه وشوف انت كنت متوسخه مع مين من العيله يا مفضوحه. يا مفضوحه يا مفضوحه مش بتخليش اتكلم. ما تخلينيش اتكلم يا مفضوحه. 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 ما تخلينيش اتكلم يا مفضوح. لا انت عارفه عن نفسك كل حاجه يا مفضوح. بأمارة ما انت كنت عامله مش شاكله مع رانيا دوت بسبب ايه يا بيت؟ كنت مش شاكله مع رانيا بسبب ايه يا بيت؟ اما اجيب لك انا حتت بقى تفو عليك وعلى امك يا سلسله يا عيله نجسه. يا عيله نجسه يا عيله واطيه. يا عيله رد السجون. يا عيله زواني. ها يا عيله زواني. انتوا عيله زواني اصلا. فشرت انت واللي خلفتك. فشرت انت واللي الدكتور ده متوسخ معاكم انتوا. ما هو انت اللي بتروحي تصطاديه دلوقتي يا بيه. ما انت رايحه تصطاديه ياما. يا دكتور والنبي رد عليا يا دكتور. اصل هموت عليكي يا دكتور. اصل انا هموت عليكي يا دكتور يا حلوه يا اختي. ده القرن دي بتاعك يا شرموطه. القرن دي بتاعك يا شرموطه اللي قاعد مسوحك في اليوتيوب يا بت ونايم يا بت وسايبك مسوحه في منصات الرجاله يا بت. يا بت الله يرحمه ما تخليش كنت تيجي تعملي هنا وتمشي. بعمل ايه؟ بعمل ايه؟ طب قولي. طب قولي يا بيه. ايوه والله ده انا اتبدلت بيك انت وامك واختك. اتبدلت بيك انت وامك واختك. لو قلت اتبدلت بيك انت وامك واختك هقول لك ماشي. كنت قفلت القناه. كنت قفلت القناه يا بيه. الحاجه التانيه دي مفتوحه عندك بحر يا حلت امك. هدى رسلان فضحتك يا بنت المفضوحه وقالت يا مخروقه ويا مرقوقه. والله ما مفضوحه الا انت يا بنت المفضوحه يا بنت العره. بنات اشرف منك يا بنت المره الوسخه يا بنت المفضوحه. روحي شوف امك يا بنت. روحي شوف امك اللي شغاله يا بنت في شبكه الدعاره. امك مشغلاها يا اختك. امك مشغلاكوا يا بنت. تفو عليك وعلى اللي جابك يا بنت المره الوسخه. 3 سنين يا عره يا بنت العره وانت اللي بتشتمي في المنصات. يا شحاته يا جربوعه. يا شحاته يا جربوعه. مره من نفسك. ده انا هطلع ميتين امك. يلا يا مفضوحه بلاش اتكلم. بلاش اقول مين يا بيه. يا بنت بلاش اقول مين يا بنت واقسم بالله لو قلتها والله العظيم الدنيا هتتهد. بلاش يا وسخه. يلا يا مفضوحه. يلا روحي شوف امك يا بنت. لما فضايح امك واختك يا بنت. قولي لامك كانت مسجونه ليه. اختك كانت مسجونه. تقدري تقولي اختك كانت مسجونه ليه؟ لو انت سابع قولي اختك كانت مسجونه ليه. انتي ولا انت ولا مليون زيك. واقسم بالله مفضوحه والكتابه كلها عارفه فضايحك انت وامك واختك. كل الكتابه عارفه فضايحك انت وامك واختك. ماشي انما يا ولد اجل خلاص علشان الحقيقه. علشان الحقيقه واجيب لك الحقيقه يا بنت واجيب لك رقم المحضر يا بيه واجيب لك كل حاجه يا مفضوحه يا بنت المفضوحه. فو عليك وعلى اللي ربطك وعلى اللي انيكي. اللي انيكي لولا لان هو خول ما كانش انيكي والله. اقسم بالله. سيبك. ده انا هطلع ميتين امك. يعني كل يوم هطلع ميتين امك. اصبري بس. روحي يا مفضوحه شوفي اختك كانت محبوسه ليه. لو انت سبع قول اختك كانت محبوسه ليه بدل ما انا اللي اقول بقى وتبقى مشكله. وشوفي انت كنت متوسخه مع مين من العيله علشان لو قلت هتبقى مشكله. تمام. فلما فضايحك ما تجيبيش اللي فيكي فينا. بتوع لوبيا دول انضف منك واشرف منك. هي الناس لما بتصاحب مع بعضها بيتوسخوا مع بعضها ولا انت علشان واخده على الوسخه في دماغك الناس كلها وسخه زي بعضها. انا بناتي بقى اشرف منك يا بنتي ميتين الكلب. انا مش هجيب سيره بناتك بس بناتي انا اشرف منك ومن سلالتك كلها. ما تحبسناش ياما. الحمد لله ما تحبسناش. ما تحبسناش يا بيه.
ما تمسكناش في الشوارع يا بنت لايطين يا بنت، زي ما هدى رسلان قالت لك قبل كده. ماشي؟ ما تمسكناه. ان كنت في دماغك بالبث بتاعك ده هتلم سواد شراشيح وراكي بالجزمه، انت وهم، انت وهم بالجزمه. ماشي يا حلوه؟ ماشي يا قطه؟ انا اللي كتبت على الخيار، انا اللي كتبت على الخيار. ها؟ مين اللي كتب على الخيار؟ الخيار ده انت اللي تعرفيه، انت وامك واختك. لولا ان انتوا تعرفوا الخيار ده وايد الهون والكلام اللي انتوا اتوسختوا عليه ده ما كنتوش قلتوه. لو انت واحده محترمه وجوزك محترم ابو قرون اللي مسوحك على اليوتيوب كله مخليكي لايطه في المنصات، حتى منصات الرجاله تشحتي له علشان قاعد مفخد ومركب العربيه لسواق. يا شحاته، عندك بدل الارض ارضين، عندك فداء بتاع ايراد مباني، عندك البيت، عندك العربيه، وبتطلعي تعيطي للمتابعين. تاني ما طبختش، تاني طبخها قرداح، ده انا ما عنديش، ده انا ما حلتيش، ده انا مش عارفه ايه. ما عملناش زيك يا بيه، ما عملناش زيك، ما عملناش زيك يا جربوعه. لا هرد يا سماح وهديها على دماغها ودماغ اللي خلفتها، هديها على دماغها ودماغ اللي خلفتها بتاع الاعمال. لا هي حاطه ايدها على راسي، منعول ابوها الابو اللي جابوه. ايه رايك بقى؟ منعول ابوها الابو اللي جابوه. دي رمه وشحاته وزباله ولايطه، دي لايطه ومعروف في العيله ان هي لايطه، والله معروف ان هي لايطه. ولو انا قلت اللي عندي لا الدنيا هتتقلب. ماشي يا بيه؟ ماشي يا بيت؟ ايوه. فلم نفسك يا قطه انت بقى كده. كنت في دماغك يا بيه ان انت هتطلعي وسرقت من مرات اخوكي ايه؟ خاتم ولا غويشه ولا مش عارفه؟ فشرتي، فشرتي. ده انت اللي مشهوره عندك بالسرقه، انت اللي مشهوره عندك بالسرقه يا بيت. ها؟ شوف انت كنت سارقه ايه؟ وبلاش نتكلم، بلاش نتكلم. ماشي يا بيت؟ ايوه. خلي الطبق مستور بقى. انا ضفري اللي بقصه بمليون زيك يا جربوعه، يا جربوعه، يا جربوعه. انا اللي ده انت يا بنت، لو يا بنت ده انا رميز شافت جوز بنتي ماتت عليه مبسوطه تقول لي الله بنتك عسل يا طن، بنتك عسل وعرسها عسل يا طن. قلت لها شكرا يا روح طن. وبنت التانية يا بنت لو شفت جوزها مش الاشكال البواقي رجاله بتاعتكم. احنا بنعرف يا بنت نجوز يا بيه، بنعرف نجوز. مش انت يا زباله يا اللي كنت هتريلي. ها؟ مش شاكله مع رانيا ليه يا بيه؟ كنت بتنقلي اخبار رانيا لحماتها ليه يا بيه؟ عشان ايه؟ تقدري تقولي لي؟ تقدري تقولي لي كنت بتنقلي اخبار رانيا لحماتها ليه؟